يا عم مش مشكلة، احنا نحب نغلبك. فوق على البرندة هذيك، البرندة اللي على الشارع كمان مقابل. هو هذا اللي قاعد يشي يا جماعة. درقاوي عجوزة مصابة ابو العبد، هاي المسعفين جايين عليك. صار اطلاق نار وبعدين خلعنا النهجه. هاي كيف متحمسة. يلا ابراهيم نمرق ورا بس هذول بطلوا يعرفوا لا صحافه ولا حدا. طلع بركب بكون من الجنود شايفين.